السلام عليكم دراري وبنات، كبار وصغار، مرحبا بكم. اليوم غنجاوبوا على سؤال المليون اللي هو علاش هادوك الناس هما اللي حاكمين العالم. راكم عارفين على ما كندوي، و الجواب سهل، جواب سهل ها هو، حيت مربين السوالف، وهادو هما الشعب ديال الناس ديال الله، كما كيقولوا شعب الله، ما عرفت شي حاجة المختار، شعب الله المختار، يعني الله استاهم وقادهم والمسائل. ما عرفت شي 700 مليار ديال السنوات والله كيفكر وكيخطط باش يصوبهم يصنعهم، وجمع الملائكة والشياطين والأوراق بالمسطرة والقلم، داكشي design التصميم الذكي. وفي الاخر يخرج لي هاد التصميم هذا. واش هذا دابا design ديال الله سبحانه وتعالى؟ انا غير كنسول، ما هذا غير سؤال مجرد تساؤل. واخا نقولوا كاع ما غاديش نعيبوا الخلقة ديال الله سبحانه وتعالى، ولكن نشوفوا دابا هادو تصرفات ديال الناس كبار. الحاج راه كبر، شو على تصرفات. صراحة ضحكوني، ماشي مشكل. ولكن ماشي كلهم بحال هكا، المهم فيهم اللي سميتو طوب وحجر، كاع الناس طوب وحجر. ولكن هاد المشكلة دوي معاهم يصيفطوا لك شي صاروخ، حتى دابا يصيفطوا لك شي صاروخ ويتقطع هاد الفيديو. وكانوا عندي واحد 20 يهودي هاد العيد اللي فات، كانوا عندي في الدار بديك اللبسه ديالهم، دخلوا فرحانين ناشطين، حطينا الميده الكباب، غير شافوا ديك القتبان وهما يتبدل ليهم الجو. ما عرفت سمعتهم كيدويو على شي سامية ما سامية، قلت لهم شكون هاد سامية؟ قالوا لي انت راه ضد سامية. قلت لهم اودي كاع ما كنعرف انا. قلت لهم الا كانت زوينة انا ماشي ضدها، ما عرفت شكون هاد سامية. هذا هو. واخا انا شك سميتو، واخا انا شك بلي عندي واحد العرق من الناس، ولكن ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس، ونتشوفوا في فيديو اللي جاي. تهلاو في راسكم.